السلام عليكم، أحب أمسي عليكم بالخير. هذا أول فيديو في قناة سونيك سينما. القناة راح تكون مختصة في أمور السينما، من أجهزة، سماعات، بروجيكتورات، شاشات، أمور كثيرة. ما شاء الله السينما تعتبر بحر، هذا المجال جدا كبير وجدا عميق فيه تفاصيل كثيرة. فإن شاء الله راح نتطرق حق هذه الأمور. ممكن نسوي ريفيوات على أجهزة، على سماعات، ممكن نسوي ريفيوات على كواليتي صورة الأفلام، كواليتي صوت الأفلام. فإن شاء الله نقدم لكم محتوى جميل. في هذا الفيديو راح أشرح لكم عن السينما هذه أو الشوروم بشكل مبسط. طبعا أول شيء خلينا نبلش في نظام الصوت في هذه السينما. النظام هني دولبي أتموس. ممكن كثير يعرفون دولبي أتموس، لكن حق اللي ما يعرف، دولبي هي شركة، طبعا شركة جدا كبيرة مختصة في أنظمة الصوت وأيضا أنظمة الصورة. في هذه السينما نظام أو ترتيب السماعات 7.1.4. خل نفصل هذا الرقم. أول شيء الرقم 7 شنو هو؟ هو 7 سماعات على مستوى الأذن، 3 سماعات خلف الشاشة، سماعتين يكونون يمين ويسار، آخر سماعتين يكونون بالخلف. هذه ال7 سماعات اللي يكونون على مستوى الأذن. الحين بوينت 1 هو شنو؟ السيجنال اللي يروح حق السبوفرات. طبعا هو سيجنال واحد يروح حق السبوفرات، لكن شنو؟ تقدر تحط كذا سبوفر. في هذه السينما احنا حاطين 6 سبوفرات، سبوفرين في الأمام، سبوفرين ثانيين في الزاوية الخلفية اليسار، وسبوفرين ثانيين في الزاوية الخلفية اليمين. التوتال طبعا 6 سبوفرات. فاحنا مسوين مثل كالبريشن خاص عن طريق جهاز الميني دي اس بي يجمع هذه السبوفرات الستة. طبعا هم كلهم يروح لهم سيجنال واحد، لكن عن طريق الكالبريشن تقدر تخلي السبوفرات هذه كلها تشتغل مع بعض او تتعاون مع بعض على اساس تعطيك نغمة مرتبة حق السبوفرات. تمام. الحين الرقم الأخير اللي هو 0.4، هذا عبارة عن 4 سماعات يكونون في الصقف. هو شنو النظام؟ راح يكون الأصوات راح تكون حوالينك، وفي مؤثرات وأصوات راح تكون جاية من فوق، اللي هو مثل الطيارات، مثل المطر، الهليكوبترات، أمور كثيرة ومؤثرات كثيرة راح تكون في السماعات العلوية أو السماعات اللي بالصقف. طبعا هذا الرقم مو ثابت، نقدر احنا نغيره، نقدر نزيد، نقدر ننقص. طبعا هو يبلش 2.1، بعدين 5.1، 7.1، يروح حق ل 9.1، ممكن نوصل ل 11.1. طبعا نقدر نسوي شنو؟ نقدر نزيد ترتيب السماعات، يصير 9.1.6، يصير شنو؟ 9 سماعات على مستوى الأذن. 0.1 اللي هو السبوفرات. 0.6 يصير 6 سماعات يكونون في الصقف. هذا هو نظام الصوت في هذه السينما. طبعا 7.1.4 هو تقريبا يعتبر الستاندرد في ميكس الصوت في الاستديوهات العالمية. لما نيجي الاستديو يسوي ميكس الصوت حق السينما او حق الافلام بالهوم ثياتر، يبلش او يعتمد هو على الستاندرد هذا اللي 7.1.4. الحين شرحنا عن نظام الصوت والدولبي أثموس بشكل سريع وبسيط في هذه السينما. خلينا نشرح عن الصورة. أول شيء نبلش في الشاشة. الشاشة حجمها 150 إنش دايجونال. شنو يعني؟ يعني من الزاوية اليسار تحت للزاوية اليمين فوق. هذه تقريبا الستاندرد. لما يقول لك مثلا 100 إنش ولا 150 180 إنش دايجونال، طبعا هم يقصدون إنه من الزاوية اليسار للزاوية اليمين. طبعا الشاشات تختلف في انواع كثيره والوان كثيره من الخامات اللي تعكس صوره البروجيكتور. هذه الخامه تعتبر خامه رماديه، فيها فتحات صغيره، فتحات كثيره صغيره. عشان شنو؟ نقدر نخلي السماعات الاساسيه او اللي يسمونها الفرونت ستيج نخليهم خلف الشاشه، على اساس انت لما تقعد وتطالع الفيلم تحس ان الصوت طالع دايركت من الشخصيات.
طبعا انت لما تروح مثلا السينمات في القاعات الكبيره في المجمعات، كل السينمات هذه الفرونت ستيج او السماعات الاساسيه كلهم خلف الشاشه. في قاعات يكونون 3 سماعات خلف الشاشه، في قاعات 5 سماعات يكونون خلف الشاشه. طبعا ان ما خاب ظني قاعه دولبي 5 سماعات يكونون خلف الشاشه. هني احنا حاطين 3 سماعات خلف الشاشه. هذه اسمها acoustically transparent، يعني شنو؟ تخلي ان الصوت يعبر من خلالها. الحين بنبلش نصور لكم الأجهزة اللي يتكون منها السيستم. أول شيء نبدي في الجهاز الرئيسي اللي هو البروسيسور. احنا مركبين هني المالانز AV7705. البروسيسورز هم أجهزة ما فيها built in amplification، يعني لازم نعتمد على أجهزة خارجية أو amplification خارجي عشان يعطي الباور حق السماعات. هذا هو فقط بروسيسنج حق الصوت. انزين، الأجهزة احنا موصلينها عن طريق كيبلات الاكس ال ار بين البروسيسور والامبليفايرز. هذا هو اول امبليفاير اللي هو 5 channel من شركة ايموتيفا، وفوقه جهاز مراوح تبريد. الجهاز الثاني اللي هو هم امبليفاير 7 channel، هم جهاز مراوح فوقه. الجهاز هذا اللي هو الامبليفيكيشن حق السبوفرات الاماميه. طبعا هذا يعتبر مثل 2 channel، يعني نوصل فيه سبوفرين. والجهاز هذا هو جهاز الزيدو الميديا بلاير، نشغل فيه الافلام. الحين تقريبا غطينا كل الامور اللي تخص هذه السينما، وان شاء الله في فيديوهات قادمه ممكن نتطرق حق تفاصيل اكثر بالاجهزه، بالسماعات، بالصوره، بالامور هذه. نعتذر ممكن الكواليتي مال الفيديو مو وايد ممتاز، بس ان شاء الله بالفيديوهات القادمه نضبط الامور، ويعطيكم العافيه.